المدرعة بجوت الإدلبي. قلوا لك اخو المنيوك شو شعور اختك وانا عمي كلها بنات جسر الشعور. قل لي شو شعور كساس بنات جسر الشعور وانا عم بمسح بشرفهم يا اخو المنيوكي. من وراكم من ورا اختك والله لا انيك لك بنات جسر الشغور، والله لا احرق لك عشائر جسر الشغور واطفال جسر الشغور وبنات جسر الشغور، والله لا انيك لك بنات جسر الشغور وشخشخ على كساس بنات جسر الشغور. ولك اخو المنيوكي والله لا احرق لك رب بنات جسر الشغور، والله لا انيك لك اطفال جسر الشغور. تعال اخو المنيوكي المشاكس ابن المدينة، مشاكس ابن المدينة، والله لا انيك اختك على اخت المدينة اللي طالعتك يا اخو القحبة، والله لا اشخ لك على بنات المدينة حيش سرقين يا اخو القحبة، والله لا احرق لك شرف بنات المدينة في ايري يا اخو المنيوكي، والله لا اشمط لك زبة ببنات ادلب المدينة يا اخو القحبة حيش سلقين، والله لا اشخ لك على اطفال ادلب المدينة حيش سلقين يا اخو المنيوكي، والله لا انيك بنات جسر الشعور على بنات ادلب المدينة في زبة، والله لا احرق اطفال ادلب المدينة على اطفال جسر الشعور، والله لا اشخشخ على مقابر ادلب المدينة ومقابر جسر الشعور. ولك اخوات القحبة ما لقيتوا تعلقوا غير مع زبة، والله لا انيك بنات جسر الشعور، والله لا فض هبال زبة كله على بنات جسر الشعور يا اخوات القحبة، والله لا انيك لكم بنات ادلب المدينة على بنات جسر الشعور، والله لا احرق مصليات بنات جسر الشعور على مصليات بنات ادلب المدينة، والله لا احرق لك بنات ادلب المدينة يا مشاكس ابن زبة، المشاكس ابن المدينة، والله لا احرق لك بنات ادلب المدينة، والله لا انيك بنات جسر الشعور.